بنشوفهوش ولا حد بيقدر يخش له. احنا نموت ونطلع المستشفيات ونلاقي الصحه. بيسيبوا الناس لحد مثلا ما الصخره تقع. اسم حضرتك؟ أنا اسمي عم مقصود عم محمود أبو ساعة. اهلا وسهلا بيك. ايه المشكله اللي عندك؟ المشكلة بالترعة ديت إن الترعة ديت الأطفال بتقع فيها صغيرة، والأهالي هنا اللي هم موجودين هنا ناس اللي هم جنب بتاع البيوت ما همش قادرين يردموها، يعني غالبا ما حدش معاه فلوس، يعني واحد ولا 20 متر يروح يجيب لها مواسير يكلفوا 20,000 جنيه ولا 15,000 جنيه، هيجيبهم منين؟ لا في طرق عندنا ولا في أي حاجة، ترع بايظة وكل حاجة بايظة ومحدش بيسأل عننا، حتى بتاع مجلس الشعب اللي احنا مترشحينه ومحدش بيعبرنا لحد دلوقتي. ابني شغال في المحل هناك، بيجي بالليل هنا بقى بيعطل، فصلوه من الشغل بتاعه بسبب ان هو مش عارف يمشي على الطريق. شرف باسم حضرتك؟ جهاد جميل امدادي. شبابنا ترعى زي دي، يعني الاطفال بيطلعوا الوباء بيمسك فيهم، ومن كام سنه عيل طلع برضه طفل وقع فيها مات، وده منظر، يعني ده منظر لو اي حد يقبل على اولاده انهم يعيشوا في الجو ده. وطالبنا كم مره انها تتردم، اكتر من مره يجي المجلس المحلي يعملوا معاينه ويقول لك ما عادش ردم الفروع. طب لما دي ما تتردمش فين اللي يتردم؟ يعني انا اعتبر مهمشين، اي واحد مسؤول عن في الهندسه مسؤوليه، في هندسه الري، في الوحده المحليه بشبيش بحملوا المسؤوليه. احنا لنا حقوق، فين حقوقنا؟ اسم حضرتك؟ صبري امبابي على حسن. اهلا وسهلا. الترعه ديت هل هي بتصلح ان هي تسقي الاراضي والكلام ده؟ الترعه دي المصدر الرئيسي الوحيد للارض الزراعيه، منفذ للارض الزراعيه اللي وقعنا دلوقتي من عدم ري الارض الزراعيه، مش عارفين نرويها من ميه الزباله. المسؤولين عايز تقول لهم ايه؟ بناشد المسؤولين بتغطيه المسألة دي على نفقه الحكومه، لان الاهالي ما يقدروش يغطوها. المسؤولين يجوا يشوفوا الاماكن اللي هي اللي معدومه ديت، يسالوا عننا، بتوع مجلس الشعب مستعجلين علينا خالص، يعني احنا بنروح ننتخب وبيجي لنا هنا قبل الانتخابات بنطلع بنجري بننتخب ونجري معاه هنا ونجري معاه هنا، وفي الاخر بعد كده ما بنشوفوش ولا بيعرفوا. لهم بس يبصوا لنا بنظره الشفقه، يعني بنظره الشفقه على الناس اللي هنا وعلى الاهالي اللي هنا والاطفال اللي هنا. ده منظر، يعني لما يكون واحد بيته كده والريحه دي والمنظر ده والناموس والحاجات والقرف دي يطلع على طفل مثلا عنده سنه ولا عنده سنتين، يبقى ده يتربى ازاي الطفل ده؟ والاراضي اللي بايره دي، انا واحد من الناس ليا ارض هناك بايره مش عارف ارويها. دي المفروض تتغطى على نفقه الحكومه زي باقي الترع وباقي المصارف اللي الحكومه بتغطيها. الوحده المحليه هي اللي المسؤوله عن الحاجه اللي زي دي. المفروض على الاقل يطهروها. الوحده المحليه ووزاره الزراعه، الري مسؤوليه الزراعه والاهمال ده مسؤوليه المحليات. بس يعني برضه المفروض نشوفوا الحاجات دي، المسؤولين يمروا ويشوفوا اللي هم المجالس المحليه. المجلس المحلي هنا بيطلع اي حاجه بتيجي للحصه بيوديها للقرى، القرى الكبيره. احنا هنا بيذكرون قريه بيقول لك عزب، وما بيسالوش عننا، يعملوا مثلا في بشبيش، يعمل في مدينه سراج، يعمل في القرى اللي هي الكبيره الثانيه في ضمره، وما يسالوش عن العزب اللي هي الايه. فبناشدهم منهم يعني بس تتردم، يجيبوا لها مواسير ويردموها ردم هندسي ويعملوا دفاتيش ويظبطوها، بس ده المطلوب. يعني مش طلب ان احنا بنطلب حاجه مستحيله ولا حاجه يعني. عندكم مشاكل تانية هنا؟ مشاكلنا احنا عندنا مشاكل ما تخلص. ان كان على المشاكل احنا عندنا مشاكل هنا، شوف كل المشاكل اتلمت واتحطت عندنا. لا طريق، ادي طريق اهو وادي طريق اهو واصله هي، يعني مناظر، واولادنا بيروحوا المدارس هنا منظر يعني انا نفسي تيجي الصبح بس حضرتك الساعه 6 كده وتشوف الطلبه هم ماشيين في الشتاء بيروحوا ازاي. يعني مناظر بصراحه ربنا احنا يعني مش عارف، يعني نسيب المكان ده ونروح، لو نقدر نسيب المكان ده ونروح مكان تاني هنروح، بس ما فيش. يعني تسيب ارضك وتسيب حاجتك وتسيب وتتنقل لمكان تاني ينفع؟